الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم التحيات لله التحيات لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا